هرزعلك. طب اقول لك حاجه، بس اقول لك حاجه. في ايه يا بغل؟ هو ده في ايه يا بغل؟ انت محدش مالي عينك هو ولا ده ايه؟ اللي بيعكسني يا حبيبي. انت بتكلمني انا؟ بكلمك انت، محدش مالي عينك في الجيم. ايدك بس كده بتبص على اللي رايح واللي جاي. مين؟ ملهاش رجاله يجيبوا حقها ولا ايه؟ ده فين دول الرجاله؟ مش شايف. ليه مش شايفني ولا ايه؟ ايدك بس كده جنبك. انت مش شايف ايدك ولا جنبك ايه؟ بس يا حاج، احترم سنك. اقول لك على حاجه يا ابني. احترم سنك يا حاج. بتقول له يا حاج حاج ايه يا ابني؟ انا ممكن افعصك كده. برضو؟ افعصك في طب بعض. اتكل على الله يا حاج. بتقول له يا حاج برضه حماده. عارف يا ابني انا وانا في سنك كنت بنام من بابا كلها. مين؟ كانت بتنام في بيوتها كلها. لما مين؟ بتشوفني داخل كده كله ينام في بيته. طب اتكل على الله يا حاج، يلا نهارك ابيض. اتكل بص على يا الله. بغل. يا حاج تاني اتكل على الله. عشان ما اعملهاش معاك ما تبصش الا على قدك. ايدك بس كده، يلا اتكل على الله انت واقف. تعالي بس انت كده، تعالي. مش انا واقف. اضربه يا حماده. مش واقف. اضربه. بص مش واقف. اه. تعالي نقف. اهو. انت عايز ايه بقى؟ انت اللي عايز ايه؟ تعالى بقى كده نشوف. انت تعالى عايز بس ايه. هقول لك. ايدك بس هتوحشك، بقول لك يا حاج احترم سنك. اوعى بس ايدك. احترم سنك. انا هقول لك كلمه جايه في توك توك من المنصوره. توك توك؟ كلمه اه. هرزع لك. ترزع لي انا؟ طب اتكل على الله، يلا اتكل على الله. والله اتكل على كنت الله. بنيمها من المغرب. كله ينام في اتكل بيته. على الله، يلا يا حاج، يلا شوف انت رايح فين، ربنا يديك الصحه. اضربه وانا يلا. مستنياك. ايدك عايز بس بقول لك. انا مش عايز اعلقك زي ما علقت الواد ادهم. انت مين؟ علقت الواد ادهم في المنطقه وما رضيتش انزله. طب يلا يا حاج اتكل على الله، يلا. شايف نفسك بغل كده؟ انا ممكن برضه تاني؟ ازعلك. اتكل على الله يا حاج، يلا شوف انت رايح فين. اقعد يا بغل العب. مش عارف. هتدفعوا علينا منين دول؟ يلا يا عم امشي يا عم. مش عارف بتتدردعوا ايه بس على المسا. امشي يا عم. انت يا ابني ايه يا ابني؟ يا عم شوف انت رايح فين، يلا. محدش مال عينك ولا ايه؟ طب يلا يا حاج اتكل على الله، يلا نهارك ابيض، عايز اكمل تمرين، يلا. طب انا اخر كلمه برضه هقولها اوعى لك كده. وامشي. هرزعلك. طب اقول لك حاجه، بس اقول لك حاجه. اقول لك وحد الله. وحد الله يا ابني. وحد الله. في ايه؟ وحد الله. حد يضرب من راجل كبير. انا بصور معاك مقلب. والله بصور معاك. يا عم يلا يا عم. والله استنى يا عم يلا يا عم. ثانية واحدة. يلا يا عم. ثانيه واحده بس. يلا طب يا عم. طب هقول لك. يلا طب عشان ما ابص هقول لك اكسر لك وشك. خلاص يلا امشي. انت والله محترم وفوق دماغي وكل حاجه، بس والله بهزر معاك. بس بصور معاك مقلب. ما تزعلش بس من اللي حصل. بص هنا كده، فوق هنا اهي. بص كده هناك. تعالى بقى كده. ايوه. بص هنا كده. يا ديني. بص انا مش عايزك تزعل من اللي حصل. انت قلت ايه؟ انت قلت واحد مجنون داخل عليك. خلاص. ما تزعلش من اللي حصل. خلاص عادي، مش عايزك تتضايق خالص. مفيش حاجه يعني. تمام؟ موافق بس اللي حصل ده يتزعل؟ اوكي تمام؟ هيتزعل على قناه النهار. تمام اوكي.